باكر تعشق ويهواك غير انسان. والله باكر تعشق ويهواك غير انسان، واذا قال لك يحبك مثل لا تصدقه، واذا قال لك يحبك مثل لا تصدقه. نعم تلقى اللي يحبك وانا ظني لقيت، نعم تلقى اللي يحبك وانا ظني لقيت، بس قد ما هويتك والله ما تلقى اكثر من ابوك وامك انا هواك. اي والله اكثر من ابوك وامك انا هواك، وانا ظن باين علينا بساعة الملقى. هسه خلص وانتهى وعمر وصار لك تاب، خليها على رفك وعمر صار اليوم كتابه، ظل اسمك فاضحنا صبح وليل، ظل اسمك فاضحنا صبح وليل، يدق بقلبه وينفح انفاسه، يدق بقلبه وينفح انفاسه. للشاعر عباس المجروح الجصاني.